الو. يا أستاذ. مساء الخير. بكلمك من بدري. من بدري؟ والله بعد انا الساعة على انا طول. ماشي وفي الشارع وانا يعني موجود معايا. طيب مش عارف، انا مش عارف حظي ايه بقى. طب اكلمك آه. دلوقتي. قول كده. طيب كنت عايز اعرف بس البداية، المسرح، الرجوع للمسرح مرة تانية، هو مين كان زعلان من مين؟ عايز تعرف ايه بالظبط؟ مش فاهم. المسرحية يا فندم الجديدة، بقول لحضرتك مين زعلان لمين؟ مين زعلان من مين؟ انا ما حدش زعلان من حد. فكرة سمعتش ده. الرجوع للمسرح، انت كنت زعلان من المسرح ولا المسرح كان زعلان منك؟ ما فيش حاجه. مين اللي قال لك كده؟ يعني بداعب حضرتك لان انت وحشنا ومشتاقين لك ومشتاقين لابداعاتك ده حاجه تانية. بدعبك، يعني انت بقالك كتير غايب عن المسرح. انا ده كل المسرح مش بيشتغل. انت بقى مش واخد بالك؟ لا واخد بالي يا فندم، بس برضو يعني متعودين انه حضرتك، حتى لو متعودين انه حضرتك تبقى موجود. معلش، ما انا عملت حاجات كتيرة. يعني انا عملت حاجات كتيرة، مش حاجة واحدة. وبعدين المسرح وقف كله. واللي اشتغلوا بقى يعملوا حاجات كده عبط وحاجات من دي. بس لكن مفيش حاجة. دي أول حاجة اتعملت وأنا اللي عملتها. زي العادة ما كانت بتعمل كده يعني. بس احنا مبسوطين ان حضرتك رجعت لينا ورجعت للإبداع مرة تانية، انه طول عمرنا بنشوفك مسرحي عظيم. كنت عايز بس اسالك، انا ما وقفتش خالص عن الكتابه، عن الكتابه. بحاجات مختلفه. مش حاجه واحده بس، يعني في حاجات صغيره وفي حاجات كبيره وكده يعني. بس فلما جه بقى في ممكن نعمل ده، فعملت المسرحيه دي. اكتر رساله كنت عايز توصلها للناس انا لسه للاسف ما حضرتش العرض، بس كنت التعبير قاسي، الجمله قاسيه، اضحك لما تموت. هو اسمها ايه؟ عارف اسمها ايه؟ اضحك لما تموت. استنى، المسرحيه اسمها ايه؟ قول معايا. اضحك لما تموت يا فندم. ايه؟ اضحك لما تموت. اضحك لما تموت. بالظبط. الرسالة اللي عايز توصلها للناس وللجمهور. لا، الناس يعني هعمل لهم ايه؟ الناس تشوف هي الحكاية. طيب يعني مش الحكاية ان احنا نديهم الحكاية. كان في حوار يا فندم قديم لحضرتك شوية، مش قديم شوية يعني، كان في 2017 قلت انه الانسب للرواية هو حسين فهمي وعزت العلايلي. بعد تغير الابطال انت شايف الحكاية؟ لا، دي انا عملتها في وقت. بس مش لكن هي مش معناها ان مش هعمل غير دي. يعني ازاي يعني؟ لا. فده لا، ده عملت قبليها. كان في قبليها حاجتين كمان. بس ده دي الحكايه. ما قلتش انا بقى ان انا مش هعمل مسرحيات تاني ولا حاجه من دي. لا قصدي يا فندم ان الروايه دي كانت اللي هي الجديده، دي الروايه الجديده حضرتك كنت قلت ايوه ماشي انه الانسب للروايه حسين فهمي وعزت العلايلي. هل بعد ما بقى الاستاذ نبيل الحلفاوي الموضوع تغير ولا ما تغير؟ يعني التركيبه ده ايه علاقه ده بده؟ ما فيش، ده ملوش علاقه بده. ملوش علاقه. طبعا. هو كل ما تعمل مسرحيه هتعمل بطريقه مختلفه. لا ليه؟ ليه الحكايه؟ ليه بتنفي طوال الوقت انه مش جزء ثالث من اهلا يا بكوات؟
لا، وهي اتعملت مرتين يعني. بس هي مش كده، هم نفس الشخصيات ولكن هم بيتكلموا بشكل معاصر. ايوه. فكرة العصرية. وفي حاجة تانية كانت برضه عنها عن المسرحية دي نفسها. ودعني يا بكوات. اتعملت مرتين. ثلاثة تقدر تقول انها 3. طيب. بس كنت عايزك توصف لي المشهد الدرامي والمشهد السينمائي والمشهد المسرحي. لا، اصل انا مش ما اقدرش اخد الناس واقول لهم دي كذا ودي كذا وجهة نظرك كمبدع يا فندم. لا، يعني مش مسألة. شايف الحالة المسرحية ازاي والحالة السينمائية ازاي والحالة؟ لا، دي حكاية طويلة بقى. دي حكاية كبيرة. يعني لكن انا هعمل ايه؟ هقول عليهم كل حاجة وبنطلع ده كله وعيده للناس. لا، ما هوش كده. ما هوش كده. كل واحد بيقول اللي هو بيشوفه وبيقوله للناس. المسألة كده. بس يا سيدي. طيب. ده الموضوع. وبعدين هي فيها حاجات كتير. حاجة واحدة. طبعا. مش كده ولا ايه؟ طبعا. أنا الأستاذ محمود عبد العزيز الله يرحمه كان قال لي إنه في نص درامي معاه تلفزيوني قبل ما يموت، إنه حضرتك كاتبه وكان هيخرجه الأستاذ شادي الرملي. المشروع مصيره إيه؟ اللي عملته إيه؟ المشروع مصيره إيه بعد وفاة الأستاذ محمود؟ لا، أنا مش عارف الحكاية دي. هو ابني، بس أنا مش عارف. هو قال إيه؟ هو كتب إيه أو حاجة زي كده. فما أقدرش أنا دلوقتي وبعد هو ما مات أقول كان عايز هو يقول حاجة. اللي هو بقى. صح. يعني هو أنا نفسي أنا مش فاكر. إذا كان هو قال ده هو قال لي إنه في نص درامي تلفزيوني كوميدي. هو قال لوحده بقى. هو قال لوحده. وانا مش فاكر حاجه زي كده. وممكن يكون في ده كان اتفق مع شادي يعني ممكن. بس يعني ابني غيري. حاجه تانية يعني. بس لكن انا ما اقدرش اقول عليها حاجه. كويسه وحشه الكلام ده ما اعرفوش. طيب. انا اقراها وكده وبعدين اقول. طيب. اتفضل. كنت قريت برضه تعبير حلو قوي لحضرتك، ان انت ما تعاونتش مع عادل امام عشان سمير خفاجة في المسرح. لا، ده حط عليها خطأ. ليه؟ لان ده اتعمل 3 مسرحيات وعملناها ووزعناها وعملناها وكانت كويسه. ايه المشكله؟ ازاي ما اقدرش اقول انها وحشه يعني او حاجه اطلاقا. ونجحت جدا. مش فاهم يا فندم. بس ادي الموضوع. طيب. محمد صبحي هو اقصاك عن الصوره المسرحيه؟ انه اقصاني. هو اقصى نفسه. اقصى نفسه. بمعنى يا فندم؟ بمعنى انه وقف ما عملش حاجه. فانت بتقولها ازاي كده؟ لا، قصده انه في حضرتك انه في الحوار برضو انه حاول يقصيك عن الصوره المسرحيه. مين ده اللي يخنيه؟ ليه؟ ازاي؟ تقول ايه؟ هيطلع للناس يقول لهم لا هو مش هيبقى ريستد؟ ما حصلش ده خالص. لا خالص. هو انا عمل بتاع 10 مسرحيات. واخرجت كمان. تأليفك واخراجك ايه؟ تأليفك واخراجك كمان. بعده. عملت حاجات كتيرة. مفيش مشكلة في المسألة دي خالص.
هو اللي وقف هو صبحي. لان هو ما عملش بقى، عمل حاجتين واتخانق مع اسمه ايه ده احمد عوض. لا مش احمد عوض، لا اسمه ايه؟ ايه كان هو ايه؟ عامل حاجه كده بس مش نسيت اسمه انا الراجل. مش كتيره يعني. انا بكلمك دلوقتي وانا بحاجه يعني مش كتيره. بس وحاجه تانية، دي ودي غير دي غير دي وهكذا يعني. فالحكايه ده واللي عمله صبحي عمل حاجتين فقط وما عملهمش، ما عملهمش. اختلف مع اسمه ايه؟ نسيت انا المؤلف اللي ما عملش المسرحيه اللي كان بيعملها. ورطك مره قبل كده في المسرح، في اسم المسرحيه بتاعت انهم يقتلون الحمير. مالها؟ ان هو اللي اختار الاسم من وراك؟ لا لا ما حصلش. باسمي، دي باسمي. مش هو هياخد اسمي ويحطه على حاجه. واخد بالك؟ ده كلام ده اي حد بيقوله. فانا مالي بالحكايه دي. بس انا الاسم بتاعها ليه موجود، مش اللي بيتقال هو اللي مكتوب خالص. بس ادي الحكايه. طيب بعد كل العمر ده في المسرح وفي الفن، جمله من حضرتك تقولها عن ابداع 50 سنه مثلا؟ لا انا ما اعرفش اقول بقى الحاجات دي. انا لسه انا راجل بشتغل، فبكتب اللي انا ابدا افكر ان في دي او دي او دي. بس فهو حاجه كده وتخرج تيجي حاجه بعديها. طيب رساله يا فندم للمسرح؟ مالها؟ رساله تقولها للمسرح او للمسرحيين؟ لا مش عايز ده انا اعمل عن الناس كلها. لا كل اللي عايز يعمل حاجه بيعمل حاجه. المسرح القومي اللي حضرتك بتعشقه، طيب هو اصل انا شغلتي انا عملتها. يعني كل الحاجات اللي عملتها ولسه وغالبا هعمل تاني حاجات تانية. بس هم يعني عاديين، يعني هو حاجة عادية زي كل اللي بيعملوا الحاجات اللي احنا بنعملها دي. طيب كل واحد على عصام السيد بالنسبة لك ايه؟ تعمل تعاون؟ انا عمل دي التامن، دي تامن مسرحية بالظبط. لا هم اكتر كمان. هم دول كده. وفي بقى اللي هو غيرهم ودول اتعملوا. انت واخد بالك؟ مش انا داخل البتاع فانا بشوف طيب انا مش عايز اطول عليك يا فندم، بس برضو عايز اقول لا مش مسألة تصوير. مسألة ان انا بس انا بكلمك بطلع البتاع نفسه فبطلعه يعني. ده احنا واقفين لسه واقفين دقيقتين ثلاثة. طيب صلاح ابو سيف، كلمة لصلاح ابو سيف. صلاح ابو سيف هو ايه اتعمل ايه؟ اول فيلم كان معاه والتجربة يعني بالنسبة لك ايه؟ اول خطواتك في السينما كانت معاه؟ اول حاجات البداية وبعدين النعامة والطاووس معايا، واقول لك الاسم عشان البداية يا فندم. وكان في فيلم كنت حكيت لي عليه زمان بتاع الامم المتحدة لو فاكر، اللي ما اتعملش. لا انا عملت حاجات كتيرة، انا مش ده. حاجات كتيرة قوي. صلاح ابو سيف بالنسبة لك ايه؟ اللي هو ايه؟ صلاح ابو سيف بالنسبة لك ايه كسينما؟ لا ده كبير جدا.
ده راجل يعني اولا صاحب فضل. هو الراجل ده جامد جدا. مم. يعني مش حاجة بسيطة. فده أنا، وبعدين أنا بشوفه إن هو عمل حاجات كمان. وأنا عملت له 4 أفلام. 4 أفلام فيعني النعامة والطاووس والبداية يعني طبعا. وفي حاجة في فيلمين تاني، وكان في مشاريع كان في مشاريع ما ظهرتش للنور. طيب. كان في مش كده، هو اتعمل واللي عمله ابنه محمد النعامة والطاووس. بس انا مش عارف ببص دي مش البتاع ولا لا. مش عارف انهي واحده. صدق نادر جلال النعامة والطاووس يا فندم. النعامة والطاووس الفيلم بس مش هو حاجة واحدة يعني. ده هو بس اللي عمل اشتغل مع ابوه. بس اخراج محمد. نعم اخراج محمد. ايوه بس مش هو اللي عمله. قصة استاذ صلاح وسيناريو الحوار بتاعك. هو بقى نفسه عمله. بس ودي الحاجات هي اللي موجودة. بس انا عمال تصدق ببص اشوف اتعمل فين. مش لاقي عمل فين. ثانية واحدة بس. ده فين؟ ده يعني ده بتاعي اصلا. لا ده فيلم الحلقات. ده الفيلم بتاع حضرتك قدام العربيات بيعمل ايه؟ اول ما مره واحد يروح حضرتك الفيلا اللي جنبنا اللي قدام العربيه اللي قبل العربيه دي بتاعتي برضه. دي بتاعتي. ايوه. لكن الفيلا دي اللي احنا تبعها. دي تبعته؟ دي بتاعت مين؟ دي بتاعت مصر جامعة. لا خالص ولا ليه اي علاقه بيه. دول كلهم ليا بتوعي. سمعت يعني. تقول له ازاي بقى ان هو اللي عامله على ده؟ عامل ايه؟ هو ده اللي معمول مش بتاعه. ما تقدرش تقول ده بتاعه خالص.